اليوم جبت لكم واحدة من أطيب وأشهر الأكلات العراقية الأصيلة، أكلة تعبر عن الطيب والكرم، وهاي من أكثر الأكلات اللي أحبها. اليوم راح نسوي سوا الدولمة العراقية بطريقتي، خليكم وياي خطوة بخطوة. نجيب باقي السلق، نقصها من النص، ناخذ العضول نقص نهايتهن ونخليها بالجدر. عندي هنا 3 قطع من ضلوع الغنم، نوزعهن بالجدر. تمن منقوع ومغسول ساعتين. نضيف كاسة طماطة وكاسة لحم شرح مقطع مكعبات، باقة اشبنت اخذ منها شوية واثرمها ناعم، وهنا عندي كرفس هم اثرمه ناعم وخليه ويا الاشبنت ونضيفهم اثنينهم بالجدر. وهنا عندي مجموعة بهارات راح اكتبها لكم اسفل الفيديو. نضيف معجون الطماطة، شوية دبس الرمان، ونخلط المكونات كل زين، وهيك صار كلش تمام. نجيب ورقة واحدة نضغطها بهذا الشكل، ناخذ كمية من الحشوة ونلفها. ونكمل الباقي، أريده بهذا الشكل. وبعد ما راح أكمل المكونات كلهم أوزعهم بالجدر وأضغطهم بضغطة واحدة. وهسه بعد ما كملت راح اخليهم على نار ناصية مدة 15 دقيقة. وهنا حبايبي خبطت مي ومعجون ولا مندوز وشوية ملح بالكاسة راح اضيفهم. استوت الدولمة راح نقلبها ونشوف تسوي استواء تام. واللي هنا نكون وصلنا لنهاية وصفتنا لليوم، اتمنى تجربونها وتسوونها بطريقتكم، واذا عجبتكم لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعلون الجرس حتى توصلكم كل الوصفات الجاية. نشوفكم على خير بالاكلات الجاية وبالعافية عليكم.